تخلصين؟ ان شاء الله راح اخلص وافتك من وجهك الودر. بس باكر انا مسوي عزيمة هني. انت تجيب العزيمه، كنا انا اللي ماكلتها. لا، لازم تجين تاكلين. عمري. مو المشكله، خلي يسمعون الكل ان عندكم مشكله. موضوع. انا طلعت. قول شنو المشكله؟ هذه مشاكل بوجودك ابو شيخ. شنو هذا؟ شنو هاللون؟ مو حلو عبد الله؟ لا، غريب ومو حلو. يعني امريكية صرت خلاص رسمي. خير ان شاء الله. وين رايحة؟ بروح. مواعده منو؟ واعده بنات الكويتية ولا عندها. بس هاي حياتك؟ بس هذه حياتي، بس الملاك. المايك. ايه، هذا مايك رقم كم؟ رقم كم؟ رقم كم؟ واحد، إيه، تفضل. واحد، تعال، اذا مو واحد اطلع برا، يلا. لا، لا. واحد، okay، حياك حياك. اميره محمد، اليوم اخر يوم، بعد ما راح اشوفك. ليش ما راح اشوفك؟ انت راح اشوفك باسطنبول. هدى صلاح ما خلصت ها خلاص؟ خلصت المسلسل وقاعدة على قلوبكم، تصدق ما ابي اروح بيتنا. تبي تاكلين غداي اليوم؟ لا.